يابا شلونكم؟ بالبداية راح نحتاج لنا ربع طن ملح نخليه بكاسة كبيرة، بسرعة نلحقها بربع طن خردل باودر، هسه راح نخلي وياها ثوم باودر، هنا أنا عندي بابريكا مدخنة أو مو مدخنة هم تشتغل، وهسه راح أخلي كاين بيبر أو أي شطة حارة تشتغل، هنا أنا عندي زعتر بري مجفف، وهنا راح أخلي كمية زينة فلفل أسود، وبهاي الكاسة عندي هنا MSG مونو صوديوم جلوتاميت، اللي يحب يخليه يقدر يخليه، ينطينا نكهة تخبل. نخلط هاي المكونات مالتنا كلش زين. هسه راح نجيب لنا كاسة صغيرة. لا اوه الله ستر والله. المهم ناخذ شوية من خليط البهارات مالتنا نخليه بالكاسة، وهاي راح نشيلها نخليها بصفحة نستعملها بعدين. هسه راح نجيب مي حارة يغلي نخليه فوق هاي البهارات مالتنا اللي بالكاسة الكبيرة. ايش راح نسوي؟ حتى نرجع الحياة مالتنا للبهارات نخليها مي حار، تبدي الخلطات مالتنا تشتغل وتصير عندنا نكهة تخبل. راح نخلطها كلش زين نتأكد انه كل المواد مالتنا ذابت سوية. راح نتركها ونخليها تقريبا 10 دقائق الى ان المي مالتنا يبدي يبرد شوية شوية. بعد 10 دقائق راح اجيب هنا عندي لبن حامض او اي نوعية لبن هم تشتغل، راح اخلي من عنده خاشوقتين كبار ونخفق نذوب كل اللبن مالتنا بالخلطة مال البهارات. هسه راح نذوقها. ايوبا تخبل. ها شنو؟ غير يقول راح جيت لي. المهم نحتاج لنا ربع طن ملح، لازم الخلطة مالتنا تكون شوية مالحة زيادة. هنا أنا عندي أفخاد مال الدجاج ويا الجلد ويا العظم مالتهم، راح أخليهم بالتتبيلة مال الدجاج مالتنا. بعدها راح نجيب لنا خاشوقة ونخلط كل المكونات هاي مالتنا كلش زين حتى شنو التتبيلة مالتنا تصير على كل الدجاج اللي خليناه قبل شوية. هسه راح نغلفها كلش زين ونشيلها نخليها بالثلاجة تقريبا ليلة كاملة يكون أطيب، وإذا ما عندنا وقت نقدر نخليها 3-4 ساعات تشتغل. هسه راح نحتاج لنا كاسة جبارة راح نجي ونخلي بيها تقريبا ربع طن طحين. على مود القرمشة مالتنا راح نخلي لها شوية نشا حتى شنو تصير عندنا مقرمشة وتبقى أطول فترة ممكنة. تذكرون البهارات اللي خليناها على صفحة؟ هسه راح نشيلها ونخليها كلها ويا هذا الطحين. وهسه راح نجيب الخفاقة مالتنا نخفقها كلش زين. راح نشتم ريحتها. ياباه تخبل. هسه راح نسوي خط إنتاج مال كنتاكي. راح نجيب لنا صينية، راح نجيب الكاسة اللي خلينا بيها الطحين نخليها بالنص، وهسه راح نجيب الكاسة اللي بيها الدجاج مالتنا. راح نشيل دجاجة نخليها بالطحين ونغطيها بالطحين كلش زين ونتأكد إنه ندوسها حتى كل الطحين يلزم بيها. راح نشيلها ونهزها كلش زين، نوقع أكبر كمية من الطحين نشيلها نخليها بالصينية، ونستمر نسوي كل هاي الكمية تماما. ملاحظة خلوا ايد وحدة بالطحين الناشف وايد الثانية بالتتبيلة حتى شنو ما يصير عندكم عجينة بالطحين مالتكم وتضوجكم. هاي اسهل طريقة وانظف طريقة. بعد ما كملنا راح نغير مكان الكاسة الكبيرة نخليها قدام، الكاسة الثانية راح نخليها لي ورا، ونخلي بالكاسة الكبيرة كمية زينة مي بارد. هسه باعوا ليش راح نسوي؟ راح نجيب الدجاجة اللي غطيناها بالطحين نخليها بالمي مالتنا ونبدي نحسب 1 2 3 4 5 ثواني، نشيلها نخليها بالطحين ونلوثها كلش زين. راح نهز الطحين مالتها هزة زينة. باع شلون صارت؟ قرب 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 قرب. الله باع شلونها تخبل. هاي من نقليها اصير عندنا سوبر كريسبي تخبل. واكيد راح نستمر ونسوي كل الكمية مالتنا هذه مال كنتاكي الى ان تصير كلها جاهزة. هسه اصدقائي جيبوا لنا جدر جبار خلوه على الطباخ مالتكم، بعدين جيبوا ربع تانكر زيت فتحوه خلوه بالطباخ اقصد خلوه بالجدر ما حد شاف. زيت مالتنا لازم يكون حار. راح اخلي قطعة صغيرة من الكنتاكي الطوف ممتاز. زيت مالتنا هسه جاهز نخلي بيه الكنتاكي. هسه راح نشيل الكنتاكي وندخله داخل الزيت مالتنا ونخليه ينقلي تقريبا 10 دقائق. ملاحظة اول شي لازم الزيت مالتنا يكون كلش حار. بعد ما نخلي الكنتاكي مالتنا راح ننزل النار نخليها على حرارة وسط ونطبخها 10 دقائق والى ان لونها يصير بني على احمر. ملاحظة سريعة لا تخلون هواية كنتاكي بالجدر مالتكم. أنا راح أخلي قطعتين كبار وبس. إذا خليته هواية راح يذب المي هواية، يصير عندنا زيت مليان مي وينسلقون أكثر مما هم ينقلون. هذا ما نريده. وإذا سويتوا كل الخطوات مثل ما أنا سويتها بالضبط عشان راح يطلع عندكم الكنتاكي. هذا فقط أول 3-4 دقائق. الشكل عندنا القشر اللي برا. هسه راح نخليه ينقلي إلى أن يصير لونه أحمر بني. بعد 10 دقائق الكنتاكي مالتنا صار جاهز. باع شلونه يخبل. راح نشيله ونخليه على كلينكس حتى شنو يذب الزيت مالته زايد. وصدقوني 10 دقائق جدا كافية انه ينطبخ عندنا الدجاج الكنتاكي. يعني شنو درجة الحرارة الداخلية مال الكنتاكي لازم تكون تقريبا 75 درجة سيليزية. الزيت مالتنا حرارته 170 إلى 180، فأكيد ال10 دقائق راح توصل لنا الحرارة الداخلية إلى 170. بطتنا بطتكم. المهم عليكم بهذا الحكي، ثقوا بيه وسموا بسم الله وتوكلوا على الله. ها لازم الدجاج مالتكم بحرارة الغرفة مو جامد وتقولون شهي مستوى عندنا الدجاج. واكيد راح نكمل ونقلي كل الكميه الكنتاكي اللي احنا نحبها. واكيد بعد ما تكملون القلي مالتكم راح تجيبون هاي الاسفنجه وتسوون تنظيفات العيد حتى شنو الميس مالتكم يطلع يلمع ويخبل. هسه راح نجيب الصحن مالتنا نخليه بالنص، نجيب هاي كينكسايه نسويها على شكل مربع.
هسه راح نجيب الكنتاكي مالتنا ونخلي القطع واحدة فوق الأخ. ما حبيت شكلها شو، يمكن بلا كلينكساية أحلى. نشيل القطع مالتنا كلها، خلي كلينكساية تولي. هسه راح نرجع نخليهم على الصحن مالتنا. تمام، هسه شكلهم أحلى وأكشخ. يابا واخيرا كمل عندنا الكنتاكي، صار وقت نجربه ونشوفكم كريسبي لو مو كريسبي. اي واحدة هاي لو هاي، راح اخذ هاي. بعد شكل. بسم الله الرحمن الرحيم. شوف من جوا شلون مستوي. باع من جوا. شوف من جوا شلونه. جبنة كنتاكي. خلينا نضيق وياها دجاج وهاي. بعد جوسي. طن جوسي طن. شكرا للمتابعة. جربوا لي هاي الوصفة وادعوا لي في مان الله. واللي يحب يشوف فيديوهات بعد تابعونا على انستغرام، فيسبوك، يوتيوب.